السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا كاملين مزيان. اليوم عندنا واحد الخريجه ان شاء الله، نمشيو نضيفو، ماشي خريجه، نمشيو نضيفو عند خالت راجلي. يعني بصراحه هاد العطله دوزناها غير في الدار، كنا دايرين نخرجوا وما كتابش، راجلي كان خدام. ومن بعد مسألة انا كنت مريضه مع هاد الجو، عارفين من بنادم ملي يكون مريض ما تكونش عنده البنه ديالو خرج، واخا يخرج ما غاديش وانا ساكنه غير قريبه، ماشي بعيد على اكليم. هي مدينه اكليم. شوف هاد الورد شحال زين تبارك الله، زوينات. ملويه عامره. سير الدين قول سلام للبنات. سلام البنات. اليوم كي دايرين؟ دايرين. قول لهم اليوم غادي نضيف. اليوم أنا نضيف. نمشيو عند خالته. مش من خالته. تبارك الله الجو تاع الربيع، الصوت ديال العصافير تزقزقو. البقرة. المعزه. ماشي. اه. معزه هذيك. لا، معزة الكل. معزة عربية تبغى تسيبوها. هو البنات من بعد ما وجدوا لنا الغدا، درنا واحد طاجين كيحمق، باين غير في المنظر ديالو بنين. هي الدار جلسه مغربيه. البنات من بعد ما تغدينا جلسنا جمعنا شويه ودروك خرجت. تبارك الله اليوم الجو زين والشميشه والدعوه كلشي مخضره تبارك الله. قلت نوريكم الطبيعه كي دايره هنايا. هذه الشجره تاع البرقوق راها كتنور، والجو زوين تبارك الله هذا النهار. عامره هاد الشجره بالنحل. وهذه شجره المزاح راه قريب يطيب الوقيته ديالو. وهنايا دخلنا تحت الشجر، كاينه واحد الظليله زوينه. هذا الشجر تاع المشماش. المشماش تبارك الله هذا الحبه، ما عرفتش هذا واش المقلق ولا اللي يقولوا له الفاروقي، ما عرفتش. هو باين الحب ديالو. واحد الهوا زين نقي تبارك الله. الجو في العربيه زين، كتبدلي الجو والنسمه تاع الريح زينه. وهنايا لقيت واحد المشلاعس مسكين، شوفي بالراحه اللي داير، مرتاح مع راسو مبعد ومكالمي. وهذا جنان تاع اللتشين.
وهذا التشين راه كيتنور حتى هو صافي، يعني صافي جنينه الحب ديالو دروك بدا يتنور. رايحين العام الجاي ان شاء الله ناكلو من الثمار ديالو. وكاين غير الحس ديال النحل الوقت ديالهم، راه كلشي منور تبارك الله. وهذا الجنان تبارك الله، يعني جنان كبير. نوريكم كامل المناظر، الجبال. الجو كي داير هاد النهار زوين غير تاع الخريج. هنا دروك حنا نتمشاو مع الجنان، نروحو شويه للزينه ونشوفو المناظر كي دايره منا، وراني نمشيكم معايا حوسوا معايا شويه. نبقى غير نشكر لكم الصراحه، انا كتعجبني الطبيعه بزاف، كتعجبني العروبيه، انا بنت عروبيه كبرت في العروبيه وكتعجبني. يلا البنات، نخليكم مع فيديو جاي ان شاء الله.